السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في هذا التركيب التجريبي سوف نرى شحن وتفريغ مكتف بواسطة مولد مؤمتل للتوتر. إذن كما تلاحظوا هنايا عندنا واحد série de résistance يعني 10 fois 1 كيلو bien 10 fois 1 كيلو. دونك كما كتلاحظوا هنايا غادي نشوفوا الكوندونساتور اللي عنده لا كاباسيتي هي 1000 ميكرو فاراد. دونك عندنا هنا لانتيريبتور ا 3 بوزيسيون ديال لا بوزيسيون ديال لا شارج اي لا بوزيسيون ديال لا ديشارج. اي فوالا لو جينيراتور et voilà l'interface liée avec le PC. إذن غادي نشوفوا l'influence ديال la résistance. في الأول غناخدو 1 كيلو، في لا دوزيام غناخدو 3 كيلو بيان 4 كيلو 5. دونك غادي نزيدو في la résistance وغادي نشوفوا l'allure comment il varie. دونك غادي نشوفوا l'influence ديال لا ريزيستانس كيفاش كتأثر على الشحن والتفريغ ديال المكتف. إذن في هذه الحالة بداية غناخدو 1 كيلو يعني لا ريزيستانس هي 1 كيلو وغادي نشوفو بالنسبة للشحن إذن غنبداو من هذا الموضع هذا وغادي نشوفوا الشحن وكذلك التفريغ. إذن غنوقفوا دونك نكتبوا هنا لا فالور ديال دونك هنا la courbe 1 donc la courbe 1 ou bien le graphe graphe 1 عندنا الكارactéristique ديالو هي donc R égale ou bien 1 kilo ohm, 1 kilo ohm. La capacité il y a donc C qui est égal 1000 microfarad. 1000 microfarad. Ok, donc غادي ناسوسيو هاد لا فالور هادي لهاد لو غراف هذا. غادي نشوفو دوزيام غراف غادي نغيرو في لا ريزيستانس. غادي نشوفو نديرو تقريبا 6 يعني غادي نزيدو في لا ريزيستانس خدينا 6 كيلو ou bien 5 كيلو 5 كيلو. اذا غادي لا ميم شوز غادي نديماريو غادي نشوفو عاوتاني نبداو من الميم بوين. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا غتكون لا ديوري ديال لا شارج كتكون كبيره يعني بالمقارنه بالقيمه الاولى. اذا النظام الانتقالي خدا لينا بزاف ديال الوقت. بار كونتر هنايا خدا لينا تقريبا ماشي بزاف. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا ولكن تيمشيو لنفس القيمه او يعني ديال لو جينيراتور دو طونسيون. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا دونك كذلك المده ديال التفريغ غتكون
كبيرة. إذا غادي نوقفو، on va arrêter هاد لي ميزور، وغادي نمشيو ناسوسيو دابا هاد سميتو، يعني غادي نانوليو هادي وغادي نجيو لهنا وغادي نديرو كوبيي هاد لا فالور هاديك، كوبيي، وغادي نجيو لهاد التكست هذا وغادي إذا غنديرو غنديرو كولي هنايا، وغادي نشونجيو هاد لا كاباسيتي بقات هي غادي نشونجيو هنايا نديرو 5 بلاصة 1، دونك غنديرو 5 فوالا، وغادي نديرو اوكي، وغادي نبقاو شونجينا لي بارامتر دو ليكسبيريونس. اذا هذا غادي ناسوسيو لهاد لا كورب هذا، غادي نديرو نزيدو واحد نزيدو في ار، ou bien نشونجيو لا كاباسيتي، نشونجيو لا كاباسيتي، نديرو واحد لا كاباسيتي اللي هي كبيره، دونك غادي نلقاو لا ميم شوز. اذا غادي نزيدو هنايا في لا ريزيستانس، نديرو دونك عندنا 1 كيلو 2 3 4 5 6 7 8، نديرو 9 كيلو، وغادي نشوفو لا ميم شوز كيفاش كتغير. اذا كما كتلاحظوا هنايا غادي نلقاو واحد ثاني، اذا لو طون ديال لا شارج غادي يكون كبير بالمقارنه مع لاليور اللي هو لاليور بريسيدونت. اذا توجور كنلقاو اذا on atteint la même valeur, c'est E. On dit la décharge. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا دونك طو 3 دونك supérieur à taux 2 supérieur à taux 1. اذا ممكن نديرو لا شارج انستانتاني، دونك سي ار est égal à 0، سي ار est égal à 0 دونك طو غيكون تساوي 0، بالتالي غيعطينا واحد لو سينيال اللي هو ان سينيال triangulaire ou bien un signal carré. ما غاديش نلقاو هاد لا كورب اللي هي اكسبونونسيال انفيرس، وبالتالي دونك اذا ممكن نوقفوا هاد، وغادي نديرو لاسوسياسيون ديال نختارو دونك نديرو هنايا كولي، وغادي نشونجيو هاد لا فالور هادي نديرو 9، غنديرو اوكي، دونك بالتالي هذا غيعطينا الاسوسيو لهاد لو غراف هذا، وبالتالي هنا كنشوفوا l'influence de la résistance sur la charge d'un condensateur à travers un générateur de tension. إذا ممكن نشونجيو لا كاباسيتي
دونك غناخدو هاد لا كاباسيتي هادي ديال 3316 فولت. اذا غادي نشوفو غنحيدو هادي. On va changer la capacité de 1 micro, 1000 micros, donc avec le respect bien sûr de la polarité. Hein? Le respect de la polarité. Hein? On va هذا من هنا ونديرو هنايا. دونك غادي نشوفو وغادي نشوفو l'influence ديال لا كاباسيتي سور. اذا ممكن دونك نديماريو ليكسبيريونس. دونك اذا ما كانش لا ديشارج توتال، دونك خصو يبدا من زيرو. اذا سي با غراف. دونك غادي نشوفو لو طون ديال لا شارج بالتالي كيتزاد لاننا زدنا في لا كاباسيتي ديال الكوندونساتور. اذا كما كتلاحظوا هنايا بالنسبه لهذا الطو 4 فزدنا شونجينا لا كاباسيتي، زدنا في السعه ديال المكتف وبالتالي كيتزاد الطو. دونك لو برودوي طو ايكال ار فوا سي. اذا غادي نمشيو لا ميم فالور او دونك ديال لو جينيراتور. دونك اذا لو ريجيم ترانزيتوار هنايا دونك تري لون. اذا هنا وصلنا لو ريجيم بيرمانون. في هاد لو بوين هذا وصلنا لو ريجيم بيرمانون. دونك دابا غادي يمشي le UC reste constant. إذن غادي نديرو لا ديشارج. إذا لا ميم شوز هنايا غادي ناسوسيو هنا. دونك درنا 9 كيلو avec 3300 micro. دونك هنايا دونك هاد لو طون يكون كبير. إذا نتمنى أنه التلاميذات ديال السنة الثانية بكالوريا أنه يستافدوا من هذا الشريط هذا وغادي يفهموا l'influence ديال la résistance et aussi la capacité sur le temps ديال charge et la décharge. إذا غادي نوقفوا اكسبيريونس. اذا نتمنى انه يعني شفنا جميع الحالات اللي كتؤدي الى تغيير طو. وشكرا على انتباهكم والى اللقاء. بيان سور للمزيد من الجديد
المرجو الاشتراك في القناة وتشجيعنا على التفاعل والتواصل مع الجميع لتعم الفائدة. وشكرا.